السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم يوسف. كل سنة وانتم طيبين يا جماعة. النهاردة عاملة لكم جولة إن شاء الله مع الطيور يعني وكده يعني. نروح نحط الأكل للطيور وتشوفوا معايا بقى الدنيا هنا عندي عاملة ازاي يعني. إن شاء الله يا رب يعجبكم الفيديو بإذن الله يا رب. انا هنا الاكل حتى اللي انا بعلفه يعني بحط للطيور اللي هي الخبزه يعني عندنا اللي هي الخبزه ديت ببلها واحطها للطيور يعني. بتبقى جميله يعني بتخلي الطيور ما شاء الله يعني ايه. البط وكده يعني بلاش الطيور البط يعني بيبقى ما شاء الله يعني حاجه يعني. حط اهوت الاكل للطيور. مثلا الاول يا جماعه والله العظيم يعني اول ما جيت هنا ليبيا هنا يعني وكده كنت قاعده اقول ايه يعني كل حاجه كنت استغرب في كل حاجه اقول مثلا الحاجه اللي هنا زي اللي عندنا في مصر او اللي لا. وكده يعني. كنت حاطه حاجات كتير يعني في دماغي يعني اللي هي اللي بره مش زي اللي عندنا هناك يعني في مصر يعني. بس يعني كنت غلطانه في كل حاجه يعني لان اللي هنا زي هناك كله زي بعض يعني وكده يعني. ده الطيور بتاعتي يعني كان عندي يعني ما شاء الله اكتر من كده بس يعني يلا اللي اتاكل واللي توفى وكده يعني والحمد لله. اهو ما شاء الله عليهم حتى عندي بط هنا نايم يعني راقد على بيض يعني وكده. احنا عندنا هنا يعني في ليبيا هنا بنقول دح يعني عشان ما حدش يضحك عليا يعني. نحط لهم ميه. بعدين حطيت لهم العلف اهوت حطيت لهم ميه بردك اهو. كنت يعني غلطانه الاول يعني والله بقول لكم يعني في رايي في اي حاجه يعني كنت قاعده اقول حتى القطه نفسها ما كنت الاقي هنا قطه وكده يعني اقول الله سبحان الله هي القطه اللي هنا زي اللي عندنا في مصر يا جماعه ولا ايه؟ طب النونوه بتاعتها زي اللي عندنا في مصر. ما حدش يعني يضحك عليا لان انا كنت حاطه في دماغي حاجات تانية. آه ودي الطيور بتاعتي هي. والله يعني انا من الناس يعني اللي بحب الطيور وبحب الدجاج يعني الفراخ وكله يعني بحب كل حاجة والله يعني بالطير يعني ما شاء الله. وربنا يبارك لكم يا رب. دي خبزة بقى اللي هي بتاعتنا هي هوريكم بردك طرف منها يعني. نزود لهم شوية مية كمان. هوريكم بردك طرف ان شاء الله كده من الخبزة بتاعتنا بردك يعني عشان ما ال- الخبزة اللي هنا يعني شفت اللي عندنا شفت الفرم اللي عندنا بالظبط زي الفرم بس دي بقى ايه شديدة شوية مش زي الفرم بتاعتنا كده ناعمة شوية. انما دي يعني إيه لا جامدة شوية يعني. اهي اهي يا جماعة دي الخبزة بقى ايه الخبزة اللي بيه اهي. دي ما شاء الله عليها كمان يعني ما بتاكل بقى يبقى جميل. واللي عاوز يا جماعة يقول لي وانا اجيب له. يلا بألف هنا عليكم يا جماعة والله. آه حبيت يعني ان انا اطلع يعني معاكم جولة كده تكون كويسة معاكم كده ان شاء الله ويا رب تعجبكم. مع الطيور يعني وعندي هنا هي البطة نايمة او راكدة على الضحي على البيض. معلش اهي. دي بقى يعني ما شاء الله يعني نكتة ريش خالص يعني اهيت. وعندي هنا واحدة هيت يعني كانت ما شاء الله نايمة بقالها فترة. انا والله العظيم يا جماعة انا ما بحسبش للبطة مثلا بتنام قد ايه يعني انا متهيألي هي بتنام شهر او بتنام اكتر من شهر مش عارفة والله العظيم.
منهم بصراحة يا جماعة والله. ابني يعني اللي بيتعامل معاهم شوية يعني. اهو يا جماعة ما شاء الله ما شاء الله. لسه تحتها بتالي دحاية او اتنين، بطين او اتنين مش عارفة والله برضه. هات كده. لا لسه تحتها 3 ان شاء الله يا جماعة والله. انا والله ما تعرفوش انا بفرح قد ايه يعني ساعة ما بلاقي والله العظيم يعني طلع لي خير من دي والله ان شاء الله. ربنا يزيد ويبارك يا رب ان شاء الله. ويا رب الفيديو دي يعجبكم يا رب كده، ومتنسونيش كده في اللايك بتاعكم الحلو والاشتراك في القناة بتاعتي، تفعلوا لي كده زر الجرس منكم يا حبايب قلبي. ربنا يخليكم ليا يا رب، ما تحرمش منكم ابدا يا رب العالمين. زي ما انتم شايفين اهوت البط بتلعب ورا مامته. بس هناك تحت برضه لسه ما طلعش هناك اهو برضه ان شاء الله ما شاء الله. حتى برضك عندي هنا بطايه برضك لسه مضحيه هنا برضك، كانت لسه يعني الله اعلم هتنام ولا لا. انا وراكم اللي هنا اللي هي نايمه اللي راكده هنا دي اهيت. اوريكم برضك عندي واحده تانية كمان برضك راكده برضك. ان شاء الله الخير بيبقى كويس يا جماعه والله العظيم. ربنا يجعل عند كل واحد الخير ان شاء الله يا رب. ديت شجره اللي هو السفندي اللي احنا عندنا، احنا بنسميه سفندي او يوسفي، هنا بسموه الليم الحلو. هي دي شجرة الليم الحلو. بس ايام الحر عندنا بقى كان الجو درجة الحرارة بقى كانت عالية وجو حر خالص، نشفت حتى الليم اللي كان فيها كله نزل كله زي ما انتم شايفين الشجرة دي كده. ودي عشة الطيور هناك اهي. هوريكم ان شاء الله البطه اللي هي التانية اللي بقول لكم اللي هي راكده ديت، هوريها لكم اهي. ديت يعني عاملاها هنا كده سد يعني للبط والحاجات دي. عندي كان هنا شجرة عنب اهي، بس برضك اتأذت برضك من الحر وكده يعني. اهي برضك اهي دي شجرة العنب اهي. ان شاء الله هعمل لكم جولة ان شاء الله مع الحديقة بتاعت اللي هنا يعني ان شاء الله عن قريب. اتأذت والله من الحر. وقع كان ايامها الجو عامل خالص، وقع السندات بتاعتها والعنب اهو. بس كله بقول لكم يعني اتأذى كله. شفتوا العنب. بس احنا الجو بقى كان يعني حاجة وكل دي كله باظ يعني العنب والبلح واليوسفي وكل دي يعني. ان شاء الله هوريكم البطة التانية اهيت. اجت ضحت هنا يعني كده، وانا سبتها في مكانها لان انت ما بتيجي تنقلي الدح من مكان لمكان او من بطة من مكان لمكان ما عرفتش بتقدر حتى تنام على الدح تاني خالص. انا يعني جربتها كذا مرة يعني، بس انا مش عارفة بقى يعني اللي عارف كده يقول لي حقيقي صح ولا لا. يعني نمتها هنا اهي زي ما هي كانت نايمة وعملت لها هنا اهي. حتى هي ما بترضاش تقوم حتى تاكل، هتطلع حتة خبزة هنا كده تاكلها يعني اهي. دي نايمة برضك على الدح هنا كده في مكان لوحدها اهي. بتقول لنا محدش يجي عندي. ويا رب يا رب يعجبكم الفيديو اللي انا نزلته دي ويا رب ما تنسونيش كده ان شاء الله في اللايك بتاعكم الحلو،
والاشتراك عندي، اللي مشتركش عندي يشترك عندي في القناة. و... وجزاكم الله خيرا ان شاء الله يا رب، ويا رب يعجبكم كل حاجة بنزلها ان شاء الله يا رب. والله لو عاوزين اي جولة في اي مكان، اوريكم اي حاجة او كان او ماني يعني، قولوا وانا اعمل لكم اللي انتوا عاوزينه ان شاء الله. هنا جنبنا هنا الطريق اهوت، مش عارفة تبقوا شايفينه ولا لا. الشجرة اللي قدامكم دي شجرة زيتون. هنا الشجرة اللي عندكم دي كده اهيت قدامكم بالظبط، ودي الطريق قدامكم اهو، دي شجرة زيتون. حتى شفتوا ورق العنب، الشجرة نفسها كانت مفرعة على شجرة الزيتون اهي من فوق اهي، شفتوا؟ ان شاء الله شجرة جميلة والله العظيم. شفت العنقود دي انا بصراحة اول مرة اشوف اهو، اول مرة اشوفه والله اهو. حتى هنا واحد اهو كمان. بس هو الحر والله بصراحة ربنا يعني اذا حاجات كتير يعني والله يعني اهو اتفضلوا يا جماعة حاجة مش من قيمتكم والله. وشكرا لكم يا حبايب قلب، ويا رب يعجبكم الفيديو يا رب. مع الف سلامة يا رب. وما تنسونيش يا حبايبي بقى في الاشتراك واللايك والشير واللي انتوا عارفينه بقى. وكل سنة وانتوا طيبين يا رب.